السلام عليكم لي شاف. اليوم ان شاء الله غنشوفوا واحد لو غاطو اللي سميتو ماكومبا. هذا لو غاطو فيه 4 ديال لي زيتاب. اول حاجه غنبداو بها هو لو بيسكوي. البيسكوي اللي غنحتاجو ان بيسكوي براونيز. المكونات اللي غنحتاجو فيه هما اول حاجه لا كوفرتور نوار اكبال 72%، الكركاع، الزبده، لا فارين، البيض وسكر سمول. دونك على بركه الله نبداو. دونك اول حاجه كنبداو بها في هذا الميلونج ديالنا هو الشوكولا 72 اكبال، كنخلطوه مع الزبده. كنخلطوا الشوكولا والزبده، كناخذوا اون اوتر فاسين كنديروا فيها البيض والسكر. كنخلطوا مزيان هذا السكر مع البيض، كنزيدوا على الشوكولا والزبده اللي خلطنا في الاول. دونك كيوليو عندنا دو زاباراي، الاولى فيها الشوكولا والزبده والثانيه فيها البيض والسكر. كنميلونجيو نخلطوا مزيان لي زانغريديون كاملين بربعه اللي عندنا هنايا. ابخي كنزيدوا الكركاع، نخلطوا حتى هو، وعلى فان كنزيدوا لا فارين كامله. وكنميلونجيو لو بيسكوي ديالنا. دابا هو واجد كما كتشوفوا. كيبقى دابا غنسرحوه في لابلاك ديالنا بستيل بات ولا بابي كويسون، وندخلوه الفران درجه الحراره 200 درجه لمده 12 دقيقه. دونك كما كتشوفوا حنا خلينا لي نوا تقريبا مقسومين على النص باش في لا ديكوب ديال البيسكوي يبانوا لنا دوك لي مورسو ديال النوا ويعطيو واحد المنظر زوين. وبالنسبه لهاد لا روسيت كتعطي غير لا موتي ديال لا بلاك بالنسبه للكاطو ديالنا. سينو الا بغيتو ديروا نتوما اون بلاك كامله كديروا لا روسيت فوا دو. دونك من بعد ما وجدنا لو بيسكوي براونيز ندوزو ليطاب الثانيه اللي هي لو كروستيون براليني. بالنسبه لهاد الكروستيون براليني غنحتاجوا ليه 3 ديال لي زانغريديون. اول حاجه لا فيتين، لا بات دو نوازيت والشوكولا قبل اولي 34%. كناخذوا لا فيتين نزيدوا عليها لا بات دو نوازيت، ونزيدوا الشوكولا اولي قبل، صافي وكنميلونجيوهم كيولي عندنا ان كروستيون. هذا هو من بعد اللي غنيطاليو فوق البيسكوي ديالنا اللي ديجا اللي وجدنا قبل. الكروستيون ديالنا هو واجد، نخليو دو كوتي على ما يوجد لينا لو بيسكوي ديالنا. بعد ما طاب البيسكوي ديالنا البراونيز ها هو الشكل ديالو بحال هكا. انا قطعته بلومبورت بياس على حساب الكاطو اللي غنخدموا به دابا. دونك كما كتشوفوا لا تيكستور ديالو هي بحال هكا ولا ديكوب. كناخذوا لو كادر اللي غنخدموا فيه كنحطوه على لا بال اللي غنديرو، وخليت واحد شويه ديال ليسباس هنايا. من بعد بوغ لا ديكوراسيون غنشدو داك الكروستيون اللي درنا هو اللي غنديروه في لو فون، غيجي كوم ان كروكو. كنيطاليوه رقيق. من بعد ما ايطالينا الكروستيون بحال هكا ندخلوه للثلاجه يشد فراسو، وندوزو للمرحله الثالثه اللي هي سوبريم كافي. المرحله الثالثه في الكاطو ديالنا هو لو سوبريم كافي. بالنسبه لهاد السوبريم كافي غنحتاجو لا كريم والحليب انفيزي فيه لي غران كافي لافي ليله قبل، صفر ديال البيض، سكر سمول، لا ماج جيلاتين، لا مورانغ فرونسيز اللي كلشي كيعرف فيه مونطاج بلون دوف والسكر ولا كريم. اول حاجه كنديرو غنصفيو هاد لي غران لو طون. فاش كيطبخ هاد الحليب ولا كريم غنخلطو صفرة البيض والسكر سمول. اون فوا كيطبخ الحليب كنطلقوا شويه هاد لاباراي ديالنا، نخلطوه، كنعاودو نرجعو للعافيه.
وكنديرو اون كويسون على نابلي ديال لا كريم اونغليز ديال ما بين 80 حتى 85 درجه. صافي اون فوا كتوجد كنعاودو نرجعوها ونتسناوها تبرد. اون فوا توصل 30 درجه نزيدو عليها لا ماس جيلاتين ولا مورانغ ولا كريم فويتي. من بعد ما بردات لا كريم اونغليز ديالنا كافي غنزيدو عليها لا ماس جيلاتين اللي دايبه ونخلطوها مزيان. في هذا الوقت هذا اللي كنخلطو نديرو لا كريم مونتي لا كريم اللي عندنا نديروها تطلع ونكملو الميلونج ديالنا. نزيدو لا مورانغ فرونسيز اللي هما لي بلون مونتي ونحركو بشويه باش ما نطيحوش هاد لي بلون. لا كريم ديالنا ها هي طلعت. غنخلطوها مع الميلونج اللي درنا الاولاني اللي هو لا كريم اونغليز ولا ماس جيلاتين ولا مورانغ. كنميلونجيو بشويه حتى هي ميلونجيو مزيان لا كريم مع لي زوطر انغريديون اللي عندنا. سي بون ها لو سوبريم كافي ديالنا وجد. دابا غنيطاليو غنعمرو لا كوش الاولى ديال الكاطو ديالنا. دونك البسكوي ديالنا والكروستيون ها هو واجد بلو كادر ديالو. لو سوبريم كافي حتى هو غنعمرو لا مواتي ديال لو كادر ديالنا باش من بعد ندوزو ليطاب اللي موراها. كنيطاليوها في لو كادر ديالنا كنحاول نعمر لا مواتي ديالو كنطابوطي شويه وندخلو للسورجال يشد في راسو ونبداو في ليطاب الثالثه اللي هي لا موس كراميل. المرحله الرابعه في لو كاطو ديالنا هي لا موس كراميل. بالنسبه للا موس كراميل نحتاجو لو غليكوز سكر سمول الزبده لا كريم لا ماس جيلاتين البيض صفرة البيض السيرو ولا كريم مونتي. اول حاجه كنديرو كنصايبو ان كراميل على السيك اللي هو بالجلوكوز والسكر سمول. الجلوكوز اقبل نزيدو سكر سمول صافي كنديرو اون كويسون على السيك نخليوه كيتكراميليزا. دونك الكراميل ديالنا هو وجد كيف ما كتشوفوا يكون في هاد لا كولور. كنزيد عليه الزبده وكنزيدو لا كريم. كنديرو اون كويسون حتى 106 درجه ونحبسو نديباراسيو في اون باسيني تكون بارده ونخليوه حتى يبرد على خاطرو عاد نكملو لي زانغريديون الاخرين. دونك ها هو وصل 106 ونخليوه يبرد تيوصل 30 درجه نزيدو عليه لا ماس جيلاتين ولا بارايا بومب اللي غنصايبو دابا. دونك من بعد ما وجدنا الكراميل ندوزو دابا لا بارايا بومب اللي غنحتاجو فيها لي جون 2 والسيرو. كنديرو صفرة البيض مع السيرو. هنا كنبقاو نحركو ديما باش ما يتحرقش لنا البيض. اون فوا يولي عندنا لو ميلونج بحال هكا موسو غنديباراسيو دابا في هاد لا باسين لا كوف وندوروه نخليوه يدور تيبرد. صافي نخليوها تدور تيبرد لينا لو ميلونج نتسناو الكراميل ديالنا حتى هو يبرد. ابخي نزيدو عليه لا ماس جيلاتين ونمونطيو لا كريم ولا موس كراميل ديالنا هي واجده ان شاء الله. دونك لاباراي ديالنا بومبا هي وجدات غنسكتوها غنديباراسيها في ان كول بول بوحدها باش نمونطي لا كريم كتكون بحال هكا. نديباراسيها كامله هنايا. دونك منين خلطنا لاباراي بومب غنمونطيو لا كريم دابا ديالنا. ما تكونش طالعه بزاف تكون غير فويتي مخفوقه باش لاموس ديالنا ما يكونوش فيها لي غرام ما تجيناش قاصحه تجينا مطلوقه لاموس تكون ليس. لا كريم ديالنا هي وجدات
ديباراسيو. دونك نبداو دابا في لو ميلونج ديال لا موس كراميل. الكراميل ديالنا هو برد، غناخدو لابارايا بومب نزيدو على الكراميل اللي صايبنا ولا ماس جيلاتين، وفي لافان نزيدو لا كريم فويتي. نخلطو هاد لي دو زاباراي بجوج مزيان، نزيدو لا ماس جيلاتين ومن بعد كنزيدو لا كريم. وكنميلونجيو بشويه بشويه ديما لو ميم موفمون. لا موس ديالنا هي وجدات، نكملوا المونتاج ديال لو غاطو ديالنا وندخلوا للسورجال اللي تروبوزا. دونك كما كتشوفوا لو غاطو ديالنا هو خرجنا من السورجال اللي فيه البراونيز الكروستيون و سوبريم كافي. دابا وجدنا لا كريم كراميل هي اللي غنزيدو في لا دوزيام كوش ديال الغاطو. وكنليسيو باش بقى عندنا اون سيرفاس اللي مقاده. الكاطو ديالنا دابا ها هو وجد كما كتشوفوا لو مونتاج ديالو. حنا اون باراليل وجدنا كلاصاج اللي لا باز ديالو كلشي كيعرفها، اللي درناهم في لي روسيت اللي فاتوا اللي هي السكر والماء والجلوكوز، لا ماس جيلاتين و لو لي كونسونطري والكولورون اللي بغينا. دونك الكلاصاج كما كتشوفوا هو هذا، غنميكسيه واحد شويه باش نحيد منه الهاد اللي فيه. وبسم الله على بركة الله نكلاصيو. دونك من بعد ما كلاصينا غادي نمونطيو شويه ديال لا كريم مونطي باش نكملوا لا ديكوراسيون ديالها، وغنديروا دي فاسيتون شوكولا تا هما من الفوق ولي غراند كافي. الكاطو ديالنا ها هو وجد، والصحه والراحه، نتمنى يكون عجبكم.